سأنتقم منكم. ما زلت أنا المكروه، ما زلت أنا المنبود، ولكن الآن سينفذ سهم القدر عبر كل نواياكم، وسأتم انتقامي، وأنا فقط من سيضحك بالنهاية. قالها الشامان المجهول وهو يقوم بإعداد تعويذته السحرية الرهيبة. فقط بضع من عظام الموتى مع شرب بعض الدماء البشرية، والآن سيضع جلد الحيوان الذي اختارها، وتبدأ الآن مرحلة الترانيم الشيطانية وسط المشاعل التي تتراقص على وجهه والتي جعلته يبدو كالشيطان. الآن فقط يشعر بالنشوة، بالطاقة تسري بعروقه، يشعر بنبضه يتسارع، وهو يتذكر كيف نبذته قبيلته ووصفوه بالفاشل. إنه سينتقم، سيثأر. وفجأة هبت رياح ساخنة أطفأت المشاعر وغرق كل شيء في ظلام دامس. هنا سمع تلك الزمجرة الرهيبة من 3 ذئاب جائعة تنظر إليه بنعم بعيون حمراء قانية. ما لبث أن أطلق أحدهم عواء يخلع القلب من قوته، ثم انقضوا عليه، فاستسلم الشامان لقدره البائس. فما الذي حدث للشامان؟ تابعوا معنا الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، اترك إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن عالم السحر الأسود بجميع أنواعه والمنتشرة في جميع أنحاء العالم له حقيقة واقعة، فالسحر ذكر في القرآن وجميع الديانات ومعترف به، ولم يستطع العلم تفسيره إلى الآن. واليوم أعزائي المشاهدين سنتكلم عن نوع خاص جدا من السحر الأسود، يسمى سحر مرتدين الجلود أو أسكن ووكر. وهذا السحر خاص للغاية وحصري على أبناء قبائل السكان الأصليين والمستوطنين في جنوب غرب أمريكا. وقد بدأت هذه الأسطورة الرهيبة مع الشامان، وهم من المؤمنين بقوة السحر، والذين من المفترض أنهم يستخدمونه في علاج الأمراض وفي الخير عامة، إلا أن بعضهم قد يضل طريقها ويسلك طريق الشيطان، وبالتالي يتحول السحر بين يديه إلى أداة تدمير بالغة الخطورة. وهو ما حدث في حالة الشامان المجهول الذي بدأ سحر مرتدي الجلود، وكان أول أسكن ووكر في التاريخ، حيث نبذته قبيلته بسبب فشله في علاج ابن قائد القبيلة، وهو ما أثار غضبهم إلى أقصى حد، واعتدوا عليه بالضرب المبرح، ثم أحرقوا خيمته وطردوه شر طرده مهانا دليلا. وهنا كان مدخل الشيطان إلى قلبه، حيث دفعه دفعا إلى الانتقام الشامل عبر سحر أسكن ووكر الرهيب، وهو من السحر المحرم. وكان يعتقد أن ذلك السحر سوف يجعله يستحضر شيطانا ليحيل حياة رجال قبيلته إلى جحيم مستعر. لقد كانت الشروط بسيطة للغاية، أن يأتي فعلا محرما مثل القتل أو نبش القبور والتمثيل بالجثث أو ممارسة الجنس مع المتوفين حديثا، واختار أسهلهم وهو نبش القبور. وبهذا الفعل الوضيع يضمن رضا الشيطان
وتوفر العظام البشرية اللازمة لأداء طقوسه الرهيبة. ثم عليه أن يختار حيوانا ما ليسلخ جلده بالكامل ويرتديه لاستحضار روحه وتجسيده بشكل شيطاني تماما في عالمنا الملموس، ثم إطلاقه على من يريد الانتقام منه. وفي الليلة المشؤومة قرر بدء الطقوس، حيث أحضر بعض الدماء وطلى بها وجهه، ثم ارتدى قنوسة من فرو الذئب المسلوخ، ثم أشعل بعض المشاعل وهو يقول وينشد الترانيم الشيطانية وكلمات من قوتها أن جعلت الأرض ترتجف من تحته، وهو ما أثار حماسته تماما، فأخذ يرددها بقوة أكبر. وهنا هبت رياح ساخنة بشكل مفاجئ، وفي وجهه انطفأت كل المشاعل دفعة واحدة، وهذا ما لم يكن في الحسبان. فمن المفترض أن تتم التعويدة بسلام وأن يظهر الوحش الشيطاني ليفتك بهم، ولم تدم الأفكار في رأسه حتى سمع من خلفه أصوات زمجرة رهيبة جمدت الدم في عروقه، فالتفت إليهم بحدة واتسعت عيناه في رعب بالغ، فقد رأى 3 ذئاب وأعينهم حمراء قاتنة كالدم أخذوا ينظرون إليه، ثم انقضوا عليه فجأة حتى أنه تسمر في مكانه من شدة الرعب. ولكن على عكس المتوقع، فلم يشعر بأنيابهم أو بمخالبهم في جسده، ولكنه فوجئ بهم عند الوصول إليه يختفون فجأة ويتحولون إلى رياح ساخنة تصطدم به، وهنا انتهى كل شيء. وهنا شعر الشامان فجأة بالجوع الشديد. إنه لا يشعر بالجوع بشكل طبيعي، ولكنه يشعر به حتى في شفتيه وأسنانه. وهنا ذهب إلى ابنته وطلب منها إحضار الطعام إليه، ولكنه بالرغم من الأكل لم يشبع أبدا، فطلب منها إحضار المزيد. وعندما تغيبت لتنفيذ طلبه التقطت أنفه فجأة رائحة لذيذة للغاية، وعندما التفت رأى حفيدته الرضيعة فذهب إليها ليداعبها. وعندما دخلت ابنته عليه فوجئت ببقايا أقدام ابنتها الرضيعة في فمه، والدماء تغطيه وهو يأكلها بتلدد شديد. هنا أطلقت صرخة رعب هائلة، فقفز عليها قفزة غير بشرية، ثم نشب أنيابه في عنقها وانتزعها من مكانها، فلفظت أنفاسها في الحال. ولكن أصوات صراخها جذبت من هم في الخيم المجاورة، فذهبوا لاستطلاع الموقف، ولكن هالهم ما رأوه، فقد رأوا شخصا شبه بشري عليه فراء ذئب وعيناه حمراوتين مخيفتين للغاية بالرغم من شكلهما البشري الواضح، وقد أطلق عواء مخيفا تقشعر له الأبدان، ثم قفز هاربا منهم بسرعة البرق. وهنا كان عليهم الذهاب إلى الشامان الكبير في قبيلتهم لمعرفة حقيقة ما رأوه. وهنا كانت الصدمة الكبرى، وهو أنه متحول من مرتدي الجلود أو أسكن ووكر، وهو من السحر المحرم. بالطبع كان الشامان المتحول يسعى دائما لافتراس أي شيء يواجهه، لأنه بمنتهى البساطة لا يشبع أبدا، فهو ملعون ولا يستطيع أن يكون طبيعيا. وهنا كانت أسطورة مرتدي الجلود الرهيبة، والتي أكدتها العديد من القصص التي ذكرتها على أنه هو نفسه المستأدب الذي انتشرت قصته في كل أنحاء العالم. أما بالنسبة إلى جذور هذه الأسطورة المخيفة، فهي قبيلة تدعى نافاغو، إحدى قبائل السكان الأصليين في جنوب أمريكا. وبالطبع فإن الغرض من السحر عندهم
هو الخير وعلاج الأمراض، ولكن بعض الشامان قد ينحرف عن ذلك الطريق ويخوض في طريق الشيطان. ومن خصائص أسكن ووكر إنه يصبح عقيما فلا يمكنه الزواج أو الإنجاب أبدا، وهو يستطيع أن يختار بين 3 حيوانات أساسية للتحول إليهم، وهو الدب ويمثل القوة الباطشة، أو الذئب ليمتلك صفات المكر والسرعة، أو الطائر الجارح مثل البومة ليتمكن من الطيران والتخفي. وهنا يقوم الشامان باصطياد الحيوان المراد التحول إليه، ثم يسلخ جلده ويرتديه، ويدهن جسده بأكمله بدم الفريسة، ثم عليه نبش قبور الموتى، ويفضل أن يكون القبر لأطفال رضع وتوأم على وجه الخصوص، ثم عليه الإتيان بفعل محرم لاستجلاب رضا الشيطان، ثم سحق عظام الموتى، وتتم ممارسة طقوس التحول. وكان يعتقد أن الشامان فقط يأخذ من قدرات الحيوان المختار، ولكن العكس ما يحدث، وهو أنه يتحول ويصبح كالمسخ في الليل، ويزداد حجم عضلاته ويكبر جسده وينمو الشعر عليه سريعا، ويتحول إلى كائن مفترس، ويستطيع أن يجري بسرعة كبيرة للغاية، وأن يقفز من المرتفعات دون أذى. وقد قيل بأن له القدرة على السيطرة على ضحاياه عبر النظر العميق إلى عيونهم، فتتجمد الفريسة البشرية من الرعب وتصبح طائعة له كالمأخوذ حتى يفترسها بسلام. ويستطيع أسكن ووكر أيضا أن يأمر الحيوانات ويفهم لغات التي من نفس فصيلته، ويستطيع أن يوجههم لأغراض أيا كانت. ولقد منعت قبائل النافاغو التعامل بسحر أسكن ووكر، بل وحرمت ارتداء أي من جلود أو عظام الحيوانات. وعندما تكونت لديهم معلومة أن المتحول يكون عقيما، أصدروا قانونا بحرق كل من لا يمكنه الإنجاب في القبيلة بتهمة أنه متحول. وقد اعتقد أن أسطورة أسكن ووكر هي الأصل في قصص المستأدبين، ولكنه على عكس المستأدب، فهو لا يصيب كل من يعضه باللعنة، ولكنه يشترك معه في العيش لأعمار طويلة للغاية. وقد اعتقد أيضا أن السبب في تحول الشامان هي الأرواح البشرية، وبما أنهم يعلمون بأنه من المستحيل أن تدخل أي أرواح شريرة إلى المنزل دون إذن، فكان المتحول يقلد أصوات الأطفال أو التشبه في صورة حيوانات بريئة المنظر، ثم يفترس ضحاياه في منزلهم. أما عن قتل المتحولين فهو لا يتم إلا بطريقتين: الأولى أن يتم إصابة جسده بأي شكل من الأشكال بأداة حادة أو عيار ناري مغموس في عصارة نبات المران، أو بأن يتم نطق اسمه الحقيقي وقت التحول، وهنا يفقد قدراته الخارقة بسبب صدمته، ثم يموت في خلال 3 أيام تقريبا. وأخيرا فهناك العديد من شهود العيان الذين أعلنوا عن رؤيتهم لمخلوقات برية تشبه الذئاب، ولكنها ضخمة ومخيفة تطارد سياراتهم، ومنهم من شاهد تلك المخلوقات وهي ترتدي ملابس بشرية ممزقة. وأشهر الشهادات على الإطلاق كانت في المزرعة الواقعة في جنوب شرق بالارد في ولاية يوتاه الأمريكية عام 1994، حيث تعرضت عائلة تدعى شيرمن لهجمات رهيبة من كائنات تشبه الذئاب، وقتلت الكثير من المواشي في مزرعتهم، وألحقت بهم الكثير من الخسائر. فما هو رأيك عزيزي المشاهد؟
هل تعتقد بأن أسطورة آسكن ووكر أو المتحول حقيقية، أم أنها مجرد أسطورة ولا يوجد ما يؤيدها؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.